السلام عليكم شباب، اليوم وياكم حسن من قناة حسن جيم العراق. طبعا اليوم جبنا لكم تحدي الاحتراف، بس مو ويا جعفر جيمز، لان اسولف لكم سالفة. فقبل لا اسولف السالفة، خلينا نوصل هذا المقطع الى 20 like، وخلينا نوصل 100، 100، مو 200، 100 مشترك. okay، طبعا اسولف لكم السالفة. تقول ليش ما صورت ويا جعفر جيم؟ يا شباب، طبعا خاني اخويا انه صور، خاني وصور انه صور تحدي احتراف ووحده. خاني يا شباب، اني الخان. المهم، فاليوم لازم اصور وحدي، لان ما اذا قبل اسبوع راح يفوت علي 25 دقيقة، وهال 25 دقيقة راح تصير شي خرافي. okay، ما اعرف ايش بيها يا شباب. رجعت لكم يا شباب. طبعا القطعة التصوير ما اعرف ليش. okay، هسه ما علينا، نكمل بالبيت. هسه نكسر هذا ال dirt. okay، ناخذه. وين ال dirt؟ هذا ال dirt. okay، اصعد. طبعا بيت تقليدي. okay، هنا عندك، اقول لكم يا شباب، اني عندي cobblestone عندي، فليش ما اسوي فرن؟ يعني صار لي سنة اطبخ على هذا الفرن. وش كم زجاجة نطلع؟ 5؟ 38، مش عارف. خلينا نحط بعد واحد، بس اصلا رمل ما عندي، يعني هسه لازم نروح نتجه للصحراء، بس صبر، نحتاج نحلل هذا خشب 6. okay، بس 4، والله يعني بكان كافي. نحط هنا 24. هسه نروح نتجه الى الصحراء ونجيب لنا رمل. ايه، شوفوا ناخذ. okay، طبعا هسه انا عندي 13 صوفاية. الشغل ينكسر ونروح. شنو رايكم يا شباب؟ واصنع غير عود بس بالحلقة الجاية، يعني دائما هيك احتاج الشغل. يعني اصنع خلف الكواليس؟ لا لا لا. طبعا واحد بذاك المقطع كتب شقد عمري، اسف لان ما قلت لك او سحبت عليك يعني، بس والله اسف يعني. فعمري 9 سنوات، عمري 9 سنوات. okay شباب، شوي راجع. رجعنا لكم يا شباب. طبعا ما اعرف يعني، فاريد crafting table. okay، ناخذ خشب منها واحكي لكم. طبعا كتب لي واحد انه ايش قد عمرك، كتبت له عن 9 سنوات، بس خاف ما شاف يعني، واذا يريد خلي يروح يشوف، يعني اكو تعليقات شاهدة هي يعني موجودة يعني بالفيديو يمكن الثاني اللي يعني. okay، ناخذ crafting table. والله ال inventory بدأ يعني جاي يقبط وانا ما احس عليه، يعني منين جاي تجي موارد؟ بس لحد الان ما عندي بس بيت، يعني الموارد صحيح جاي تجي بس ما عندي بس بيت. okay، هسه المهمات لحد الان ما منجوز منها، بس بيت تقريبا يعني انجز يعني. okay، ناخذ هذا الرمل. اريد اجمع ستاكي، تقولون ليش؟ حتى stack بالفرن الاول و stack بالفرن الثاني. مركب ال shader يا شباب. okay، خذ. okay، ناخذ هذا. ايه، راح تطير يا شباب. طبعا ما انكسر انكسر. okay، هاي الوجبة الأخيرة، هاي الوجبة الأخيرة، وراح صعد stack. okay، صعدنا stack افلت، بس خلينا ننام هنا. والله خاف واني يعني خاف يغسل زومبي الصحراء. بالاصدار الجديد ضافوا له بيضة. واقول لكم يمكن قلت لكم على السالفة. بس راح ارجع اقول لكم موضوع ما يعني. okay، طبعا هاي لما تكسرها راح تعطيك stick. شو المعلومة؟ ها، اذا اول مرة واحد يدري بيها خليك يكتب لي بالتعليقات، يقول انا ادري بيها. okay، حطوا like على الفرن اللي صنعناه. صرفت 8 iron، لا iron، cobblestone. ما عليكم، ما عليكم. كسر. okay، هسه لازم نجيب dirt. مشوار، والله مشوار، بس يلا شو نسوي؟ التحدي حتى نحاول نغلب اخوي. صبر صبر، هنا جاي يطبخ، هنا بعده يطبخ. okay، نحط له stack هنا، هنا نحط له stack. طبعا هسه تقولوا لي هذا شنو سالفة ال sand؟ هذا جمعته بذيك الحلقة، يعني حكيت لكم قصته او ما حكيت، هو بالحلقة يعني. يا شباب، هذا طبعا عبالي ايش راح يسوي؟ تختصر الوقت وحوله الى رمل، بس حطيته هنا، شو طلعت لي هاي البلوكات. او ما علينا، هسه نجيب هذا الزجاج 38، نكمل شيء من الحلقة جزء. طبعا أنا شوية مو سريع بالبناء، يعني ب Minecraft، يعني بعدني بالبداية يعني. okay، شمس، خلينا ننزل هيك هنا. وش سويتها يعني؟ يلا يلا، نسوي هيك، كسر، يوصل لي هناك. لا لا، ما كسر، شوف، محلولة محلولة. خوف نصعد لفوق لأن أقرب البلوكات علي. صبروا يا شباب. okay، حط واحدة هنا وواحدة هنا. راح نكمل واحد شيء يا شباب، راح نكملها. صبروا يا شباب. okay، 8 دقائق، لا، ايش قد صار؟ 6، لا لا، 7 صار. إيه، التصوير فصل دقيقة يعني. كيف نسوي؟ نوخر الجنب، نوخر. okay، شو نسوي هسه؟ نروح نجيب الزجاج والطبخ، نشوف. يلا يلا، هنا طبخة 11 وحدة، حلو حلو، لان ناس 18. والله غلطت غلطة مو طبيعية، لو مضاعفن يعني، بس إيه، لا لا، ما نضعف، شنو نضعف؟ ما اريد نضعفن يعني، سحقة مو طبيعية. هذا كل YouTuber. كسر. كملنا واجهة، واخيرا. هاي الواجهة مالت تقريبا احتاجت 3 stack او stack. okay، اذا سوينا سطر كامل حلو والله. هي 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 هي، هنا جيبه، نسوي درجة dirt. عندنا dirt 10، ما يكفي اعتقد يا شباب، اعتقد ما يكفي، اعتقد يا شباب، نعم ما يكفي. كسر. okay، كسر dirt. ادري راح يخرب على الشكل، بس اصلا بس هيك، هاي هيك يعني. بس اكمل البيت، عيش لي بيوم، عيش لي بيوم حتى تنحسب المهمة، وابني بعد فيكات على البيت يعني، او مو مثل هذا البيت يعني ما اقدر بعد اضيف له فيكة. ابني غير بيت، اجمع موارد، اسوي المهمة الثانية. عندي انا مزرعة اوتوماتيكية، لحد الان اعرف اسوي قصب سكر، وبعد اشوف المهمات. بس 11 طلعت لنا كالعادة، هنا 10. يلا طلع بهاي بعد وحدة. okay، 22. طبعا يا شباب، بس اريد اكمل الجو، لان الجو حيل زعجني. اصعد وانزل، اصعد وانزل، اصعد وانزل. بس اما الفوق، الفوق انا اعيش فوق. يعني سريري فوق، يعني هاي فوق، بعد ما احتاج الجو. شكلنا راح اذا كملنا اثنين على الحلقة الجاية، هم اثنين، راح يصير شي خرافي. okay، خلنا سبعة بس، وصلنا هذا السطح بس، وصلنا بس اثنين، لو منتظر الدقيقة. okay، بعد 15 دقيقة مع خمسة. نهار الفحم مثل الشي، لا لا، مو مثل الشي، الفحم يخليني يعني أسرع، بس ما عندي فحم. المهم عوفونا، فحم ما عندي. okay، اكل عندنا full، اكل عندنا قليل. نشوف inventory شو نسوي. عندنا two iron، لا ما عندنا، كان سوينا جديد. okay، هم شوي بس، ما عليكم يا شباب، والله ما ادري. okay، okay، صارت. Okay، نشوف ايش قد طلع عنا هنا. Okay، هنا، okay، 11 ب11، ايش قد صار؟ 22. حلو، اعتقد من هاي الدستة راح نكمل هاي، اعتقد. لا لا لا، والله يحتاجون بعد قوحة يعني، او يمكن لا لا لا، يحتاج يكمل لنا هاي السطرين 16. لا لا، ما يكفي، ما يكفي، ما يكفي. طبعا عندي كوما افكار اسويها تحدي الاحتراف. Okay شباب، راح اقول لكم شيء بس لا لا لا، عوفنا عوفنا، ما لا لا، اقول بعد، قلت لكم اني تريدون نسوي سلسلة خامسة تاتا تاتا، لان عندنا سلسلة ما راح اخبركم بيها، بس سلسلة مفضوحة، يعني عندنا مفضوحة باليوتيوب. راح اعطيكم خيار، اكو سلسلة كل ال YouTuber العرب مسويها، يا سلسلة يستمرون بيها وصعدوا بيها. دوروا على العرب. يلا كتكوت يا شباب، وي، لا تخافون، ما يموت الكتكوت. يلا كتكوت، كت وين؟ أنا فكر ما يطلع لي. الفيديو صار 13 دقيقة. Okay، صار هيك. هاي خشب، خلصنا. Okay، نروح. Okay، هسه نروح نجمع خشب. Okay، بقى هسه خلينا نتفق، هسه 12، 14 نرجع. والله هسه أنا بساعة هسه رجال كلهم، يعني لازم أروح بمكان بعيد حيل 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 حيل. Okay، هاي شوية أشجار أكل، بدينا نخلص طبعا يا شباب. Okay، هسه شو نسوي؟ نطلع الذاك، نجمع كله من ذاك. هسه نخلص هاي خمس شجرات، ستة هيك، نكمل هاي. لا، إيه إيه إيه، والله مو وقتك يا ال axe. إيه، والله يا شباب الدقمة زعجتني يعني. إيه، والله مو وقتك يا ال axe يا شباب، مو وقتك. نروح هنا، وين البيت؟ لا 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 لا. Okay، لقينا منه، نسوي هذا الخشب، جمعنا قليل والله. ترى يعني كلش كلش. شباب، وين رجعت لكم يا شباب؟ طبعا تشوفوني هناك اني، بس جيت هنا لان يا شباب صراحة يعني مشيت شوية وجتي فكرة ببالي جميلة، اللي هي ايش راح اسوي؟ راح الطابق الثاني اصعد لي واحط الزجاج، احط عندي، جمعت خشب قليل، هسه اشوفكم الفكرة. راح احط هذا هنا، راح اجيب، لا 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 لا، هنا عندنا الرمل مخلص. والله لحد الآن يعني ما أوصف، يعني هسه اروح، الفكرة اللي هي احطه والنوب اجي اروح اجمع خشب، حطه، بس هسه راح اجمع sand، يا sand، شو اسمه رمل، شو اسمه بالانجليزي؟ هو sand، هو اسمه بالانجليزي sand. يمكن يا شباب عرفت الفرق، sand sand، يعني هو هذا سموه sand، ذاك sandstone. ما أعرف يا شباب والله هل الفرق صحيح أو لا، فكتبوا بالتعليقات على السلسلة هاي، يعني عرفتوها اللي هي صعدوا عليها اليوتيوبريين العربيين، طقوا من خلال، مو بس يوتيوبر واحد او اثنين، آلاف اليوتيوبر العرب سووها، آلاف اليوتيوب. okay، السلسلة هي كلش كلش حلوة وراح نصعد عليها ان شاء الله. okay، هسه لحد الان انكسر ال shovel، لحد الان انكسر ال shovel. okay، قدم معنا ستاكين بالضبط يا شباب. والله هاي الحلقة محظوظ، فيديو صار له تقريبا 18 دقيقة تقريبا. طبعا هسه يمي بالبرنامج يمي 16، بس أنا راح 24 وأختم، أو نقول ما نختم بعد، لا نكسر لا نسوي شي. okay، ايش يعني؟ لا نكسر ولا نسوي اي شي، ايش شي. والله طريق بعيد يعني، او شو تقولون لو ما، طبعا ما اعرف شنو هاي اللقلقة اللي جاي تصير بالسيرفر. انسان لحد الان ناشر 2 ب2، 24، ناخذ stack، ناخذ الزين الزجاج. قطعنا 33 من 10، 9 تقريبا، 42. حلو، هذا اسمه glass، نجيب ال glass. okay، حطه حطه حطه. هاي طبعا اكو حلقة طفرنا بيها حيل، يعني اللي هي كانت 25، كملنا الواجهة الثانية اللي هي كانت 25، واحنا بعدنا نكسر، ما منتبهين على التصوير. اذا ما شفتوا ستقولون انتو غريبة علينا هاي السلسلة مال الاحتراف. ما كنت انشرها. طبعا هاي قناة ثانية اللي يعني قناة ثانية وأعلمكم، ذيك عفتها تركت. أتمنى تشتركون بيها. كيس 6 زجاج، ها طبعا خسرت 6 زجاج بسبب شو اسمه، لأنه ردت أصنع يعني. ما يعرف شلون يعني، ما يعرف اسم قناتي ذيك حسن مجتبى العراقي، بس يكتب حسن مجتبى العراقي راح تطلع لك. انشر بيها. اخر حلقة نشرتها، يعني اشتركوا بيها. هاي ناس عندنا. هسه شو نسوي؟ نروح نصعد الطابق الثاني او لا لا يا شباب، والله ادواتي بدأت تنكسر. وين نصعد هسه؟ اول مرة اجيها منها طبعا. بعد 5 دقائق، يلا لحق لحق يا شباب. والله ان شاء الله الحق اسويك. تبقى لي بس واجهية، اكمل واجهتين ان شاء الله بالحلقة الثانية، ويبقى لي بس واجهتين وان شاء الله. قلنا 7 زادنا، مو بقالنا. okay، هم ننزل اخر لحماية ناكلها. والله قبط الاكل مالتي لحم، او وين حطيت؟ هنا حطيت. لا لا، والله يا شباب اعتقد ما لحق، والله ما ادري. هسه اشوف اشوف. هاي glass، هاي glass، صبر، تقريبا الحق الحق ان شاء الله. سبقنا 4 دقائق، لحق لحق. اذا كملتها شباب like، اذا كملتها هاي like، اذا ما كملتها هم حطوا like. يعني كل الاحوال حطوا like يا شباب، like like. طيب وصل 20 like، كده وصلونا 20 like. okay، هنا عندنا أول مرة حسن يبقى على سطح المبنى. شلون جملة؟ راح أبقى لحد ما يطبخ. okay، قلب لا. okay، على هذا اثنين طبخنا. okay، لا لا، اثنين. ننزل نمشي نحط هنا. okay، بقانا بس هذا يا شباب، نكمله كمله. شو تقولون؟ كملناه. يلا بعد 3 دقائق كملناه. والله ضبط امس، يعني لو ما ماخذ. لا يا شباب، اكو غلط هناك، لحق نصلحه. ايه، لحق لحق، بعد 3 دقائق عمود جلاسين، يعني جلاستين. ايه، عبال السرير اختفى هناك بعد ما صار القمر. ناخذ الزجاج. لا لا، نتفاجئ به. no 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 no. طبعا راح ينزل اصدار جديد جدا جميل، يعني مو اوصف لكم، يعني الحلو مالته، يعني اللي هو الشركة جاي تنزل بيه او ما اتذكر، ما اعرف، يعني ما عليكم ما عليكم، بس جاي ينزلون اصدار عن قريب ان شاء الله. okay، هاي من هالشي نطلع. بقى دقيقتين. okay، لا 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 لا، زين جايبين ويانا 11. okay، والله البيت مو حلو، يعني اقول لكم بيت ابد مو حلو. اقول لكم يعني انا هسه ما ابد ما اقول بيتي حلو، يعني ابد ابد ابد. شو شو رجع لكم، رجعت لكم شباب. طبعا بعد كم دقيقة. okay، نصعد. ادري هو قطعت اليوم بالمقطع. okay، صار عندنا glass، بعد ما نحتاج glass. 23، بعد دقيقة. خلينا نحكي وياكم في الموضوع. ما فين تفكروا، يعني بس دمهم قامت تفكر، يعني عفونا منها. okay، لا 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 لا، ما اريد ما اريد ما اريد ما اريد ما اريد. okay، راحت. طبعا يا شباب، فكروا بالسلسلة اللي هي راح اسويها، جميع YouTuber العرب بالعالم مسويها. راح اعطيكم اسماء من ال YouTuber، عفوا يا شباب، اللي هو اسم دحومي. 999 مسويها، فوضحت عندكم. وبعد اكو يعني هواي مسويها، هواي، واكو اسم بس اقوله ننفضح يا طلاب، ننفضح ننفضح. okay، نوصل، صار الفيديو 24، يعني 25. okay شباب، نوصل نهاية الفيديو، لا تنسون like، subscribe، مع السلامة.